مرحبا ورمضان كريم. في ظل التغيرات والتطورات السياسية اللي بتعيشها منطقتنا وخاصة سوريا اللي عانت من استبداد أحد أوسخ الأنظمة السياسية في التاريخ البشري، أعتقد أنه صار لزاما علينا كمواطنين نصير أكثر ثقافة ووعي بما يدور في عالم السياسة، لأنه الشعب الجاهل سياسيا لا يمكن بأي شكل من الأشكال أنه يبني دولة عادلة قوية ومستقرة. الشعب الجاهل سياسيا هو الشعب اللي بيفتقر للوعي والمعرفة الكاملة بالشؤون السياسية، وهالجهل السياسي بيجي على عدة أشكال، من أهمها عدم الاهتمام بالشؤون السياسية. وكلنا بنعرف الجملة المشهورة ما لي دخل بالسياسة، اللي وصلتنا لهالمواصيل الكارثية. اثنين، الانقياد العاطفي بدلا من العقلاني في تحليل الأحداث ودعم الشخصيات والأحزاب السياسية بناء على ولاءات طائفية أو عشائرية بعيدا عن البرامج السياسية. ثلاثة، التضليل الإعلامي اللي بتمارسه قنوات إعلامية غير حيادية. أربعة، عدم فهم الحقوق والواجبات. المواطن اللي ما بيشوف أنه له الحق بالرقابة والمساءلة السياسية هو مواطن ميت. الروائي والناقد السياسي المشهور جورج أورويل بيقول إن الشعوب التي لا تهتم بالسياسة يحكمها من لا يهتم بها. سلام.